السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. Alors ان شاء الله اليوم فيديو جديد، فيديو غادي ن proposer عليكم واحد الدار بثمن مزيان ودار مهوته. بالنسبة اللي عنده شوية الفلوس خازنهم، راه ما غيلقاش احسن من هاد الدار هادي. فيها جوج ديال les appartements، وحده في la cave ووحده سفليه، وكذلك فيها حتى كراج فيه 15 متر. Alors نبداو الفيديو على بركة الله. نبداو بالدخله. عندنا voilà الباب ديالنا هو هذا. الدخلة عندنا كاملة مجلجه بحال هكا. بالنسبة للدار الاخوان، خاصة شوية الصلاح، ولكن بالنسبة للثمن اللي غادي نعطيكم راه ثمن هوته ديال بصح. Alors الثمن نحاول نخليه لكم هو الاخر حتى تشوفوا الدار كامله. هي خاصة شوية الاصلاحات ولكن الثمن مزيان. Alors نبداو. عندنا الباب ديال الزنقة هو هذا، بابك بوحدك، ما كاينش اللي يدخل معاك. عندك واحد l'espace بالنسبة الا بغيت دير شي موطور ولا دير شي حاجة بحال هكا. وعندنا نبداو ب la cave هو الاول. سمحوا لي، كنعتذر، ما كاينش الضوء لان السيد خلى لي السوارت، قال لي باش نصورها. Voilà، عندك الدروج هنا كيهبطوا la cave. نحاول نهبطوا هنايا، كاين شوية الظلام. Alors كما كتشوفوا la cave تبارك الله كبير. بالنسبة اللي بغى يدير فيه مشروع، يدير فيه معمل ديال الخياطة ولا يدير فيه traiteur، تبارك الله فيه واحد الكوزينة كبيرة بزاف. كيف ما كتشوفوا la cave كبير بزاف وفيه جوج شراجم عندك في الصالون، ماشي مخنوق، فيه جوج شراجم عندك في الصالون، وكذلك فيه la cour. Donc بالنسبة اللي بغى يخدمو ولا يسكن فيه ولا يكريه الناس يسكنوا فيهم، راه صالح بزاف. كما كتشوفوا كبير، راه ما عندك جري مع راسك مولاي. ما كتشوفوا هادي كاينه هنايا طواليت تحت الدروج اللي كيطلعوك للسفليه. هنا عندنا واحد الصالون عاوتاني كبير. بالنسبة للفصاله راك شوفوا كيفاش دايره، كلها مجلجه، donc خصها واحد شوية الصباغه و nettoyage من التحت، ومن نهار تكريها المعمل ولا traiteur. كما كتشوفوا هنا الصالون عندنا فيه واحد la cour هذا كيشوف في الهواء الطلق. كما كتشوفوا الصاله فيها فروجيه، مولاها داير هاد الصاله هادي ديال التمارح. عندنا هنا واحد البيت، هاد البيت هذا فيه البومبا، وعندنا هنا ال toilette. Voilà ال toilette كما كتشوفوا. الدار كلها مجلجه، خاصها شي صباغه وشي nettoyage، وكل اللي بغى يدخل عليها ديك الساعة يدخل عليها، يريبها ولا يدير فيها اللي بغا. عندنا هذه الكوزينه، شوف معايا تبارك الله الكوزينة قداش، تبارك الله ما شاء الله. داكشي علاش قلت لكم انا يقدر يجي فيها شي traiteur خدامه ليه مزيان، يدير الباب ديالها يدخل ليه من الكراج ويخدم هنا traiteur، يطيب الماكلة ديالو يخرج. راه كما كتشوفوا معنا هنايا عندنا هاد la cour هذا فيه شرجم من الصالون الدخلاني وفيه شرجم حتى من الكوزينه. الدار تبارك الله كبيرة كبيرة ومتيسعه كما كتشوفوا، تبارك الله ما شاء الله، كاين الكبر. وبالنسبة لهذا الشيء هذا مقارنة مع الثمن، تبارك الله راه ثمن صراحة ثمن مناسب. عنده فلوس بغى investir وبغى تواسع، الثمن مناسب. دابا غادي ندوزو الاخوان l'appartement السفليه. السفليه راه ما جاتكش ماشي سفليه على ال plaque مع كتجي تدخل مع الباب ديال الفصيل كتلقى السفليه، لا، كتطلع واحد ست درجات عاد كتوصل. هنا كما كتشوفوا عندنا الصالون بلا musique، خاص غير الصباغه. كيف ما كتشوفوا الصالون بلا musique، الدار شوية مكرفصه، ما منيطوياش حيت كانت غير مسدوده. Voilà عندنا هنايا الواجهة ديال الزنقة كيفاش دايره، الحي tranquille، قريب l'autoroute، وفي واحد البليصه زوينة في سيدي مومن. هنا تبارك الله ساكنين الناس اغلبية في برا، tranquille، ما كاينش اللي يصدعك ولا هذا، tranquille الحي تبارك الله فيه ناس الله يعمرها دار. Voilà كيف ما كتشوفوا هذا هو الصالون. الدار الاخوان، المحل كاين هنا اللور، كاين اللور هنايا محل، كاين المحل شاد من الدار واحد 15 mètres carrés. محل تبارك الله، راك تشوف البديه ديال الفيديو. هنا عندك جوج حمامات، سمحوا لي ما كاينش الضوء الاخوان، جوج حمامات، وعندنا هنايا واحد المريه حدا الحمامات. الا كتبت شي واحد ديك الساعة راه غيدير فيها الفصاله كيف ما بغا هو، تواسع، راه كاين اتساع، غير مولاها مفصلة هاد الفصاله هادي، ممرح فيها كما كنقولوا صافي. هنا عندنا عاوتاني واحد المريح هنا راه كبير، ما كاينش الضوء. حاطين فيه شي سلعه، كبير شويه هذا، راه كبير هذا المرح هذا، تقدر ديرو بيت. voilà، عندنا الكوزينه، كوزينه تبارك الله، شوف قداش فيها، جوج شراجم كيطلعوا على la cour. voilà la cour كما كتشوفوا مسقف من الفوق ومن سميتو، دار مكرفصه شويه. عندك la cour، عندك الكوزينه، عندك التواسع، la cour مسقف من الفوق بالحديد كيف ما كتشوفوا، الدار sécurisée. وعندنا هاد الباب هذا كيخرج la cour automatique، بغيتي تدخل من الكوزينة voilà يخرجك la cour هذا كيف ما كتشوفوا. الدار تبارك الله مهويه، جوج واجهات، واجهه ديال la cour وواجهه ديال الزنقة. وبالنسبة اللي زوينة الاخوان في هاد الدار هادي هو انها قريبه بزاف l'autoroute، قريبه l'autoroute، عندك 3 دقائق انت في l'autoroute. انا في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله غندير لكم نوريكم localisation، شحال ديال الوقت باش انك تقدر توصل l'autoroute، même pas واحد 3 دقائق، 3 دقائق انت في l'autoroute. هي l'autoroute هي راه حداك قريبه لك، راه كاينه غير شي 50 متر، ولكن باش تدخل الدخلة ديال l'autoroute عندك واحد شوية، واحد 3 دقائق. الا خرجتي من الدار تقدر تشوف l'autoroute. كاين حمام، كاين les salles de sport تما كثار بزاف، غيدار واحد le supermarché تما كبير، غدار جريدة تما على حساب ال plan اللي كاين تما. بالنسبة للدار صراحة زوينة بزاف والموقع زوين بزاف. ان شاء الله غنخلي لكم النمرة ديال الواتساب في الاخر ديال الفيديو، اللي بغاها يتواصل معايا في الواتساب، وديك الساعة يجي يشوف الدار مرحبا، وإلا تفاهمنا في الثمن راه نلاقيه مع السيد ويقضي الغرض ان شاء الله. بالنسبة للثمن غنخليه حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا الدار باكملها، وعاد نقول لكم الثمن، والثمن قابل شوية للتفاوض. alors نخليكم مع ال localisation دابا باش تشوفوا. voilà انا خرجت من الدار دابا، voilà كدور دور مع هاد الزنيقه هادي كيف ما كتشوفوا. هنا حداك l'école privée، كاينين شي 3 ديال les écoles privées. donc غادي ندور من هنا، l'autoroute ها هي en face معايا فين كاين داك الشجر تبان لكم. donc هنايا غنمشي مع هاد الشارع هذا، l'autoroute هنا كتبقى على اليمين ديالي. بالنسبة للثمن الاخوان غنقول لكم دابا هو 96 مليون. هاد الثمن قابل شوية للتفاوض، يقدر يحيد فيه شي حاجة. هنا كاينه الدخلة الاولى ديال l'autoroute، بغيتي تدخل معاها ما بغيتيش هذه، الا بغيتي تمشي مثلا للمحمديه ولا هذا، بغيتي تمشي للدخله الكبيرة اللي تقدر تدخل من الطريق المحمدية ولا الطريق الجديدة، كتزيد واحد شوية قدام. هاد البلاصة راه قريبه لسيدي مومن جوهره، راه معروفة بزاف. alors هنايا كما كتشوفوا هنا غنوصل لل BIM على يدي اليسار، ال poste ديال البوليس على يدي اليمين، غادي ندور غادي نلقى l'autoroute. donc الثمن كما قلت لكم 96 مليون، الثمن قابل شوية للتفاوض، يقدر يدير معكم شي حاجة، ينقص لكم شي حاجة بسيطة. كما كتشوفوا ها l'autoroute الدخلة ديال الرباط، وعاد لا بغيت ندور الدخلة الاخرى اللي هي الجديدة.